دونك السلام عليكم، مرحبا بالطلبة ديال بروميير اني في الدوزيام سيمستر بالنسبة للموديل اناليز 2. الوغ الاخوان، وصلنا للشابيتر ديال لي سيري نيميريك. دونك هاد الشابيتر اللي غنحاولو كيف ديما ريزيمي ديال الكور كامل، و غندوزو لي زيكسيرسيس دابليكاسيون اللي غنطبقو فيهم هاد لي زيكريتير و لي تكنيك جداد اللي غنقراوهم في هاد الشابيتر هادي اللي هي لي سيري نيميريك. دونك الا كنتي ضبطتي معايا بالنسبه لي زانتيغرال جينيراليزي، دونك راه عندها واحد شويه، عندهم بيناتهم واحد الشبه، مي غير في لي زيكريتير. يعني لي زيكريتير ديال لي زانتيغرال جينيراليزي كيتعاودوا شويه. دونك شوف معايا، في بلاص في لي زانتيغرال جينيراليزي كنا كنخدموا بانتيغرال. دونك دابا غنوليو نخدموا بلاصوم ديال اي ان، من ان جيسكا لانفيني. دونك شوف معايا مزيان هنايا وركز. دونك كيعطيوك واحد لا سيري على هاد الشكل هذا، وكيطلبوا منك. دونك نبداو باول حاجه اللي هي لا كونديسيون نيسيسير دو كونفرجونس. دونك حتى هي الا شتي كيطلبوا منك شنو هو لا ناتير ديالها، واش كونفيرج ولا ديفيرج. دونك انت باش تعرف لا ناتير تبع معاه. دونك شنو هو كونديسيون نيسيسير دو كونفرجونس، طبيعه الحال دو كونفرجونس. بيان. دونك شنو هما هاد لي كونديسيون؟ كتقول لك القاعده باللي الا حسبتي لا ليميت ديال ان طومبير بليس لانفيني بالنسبه لهاد هاد لا سويتش اي ان، ياك، ولقيتيها كتساوي لك الزيرو. دونك شنو كتقول في هاد الحاله؟ دونك هاد الحاله هي لا كونفرجونس، كتقول لهم راها فيريفي. بيان. دونك ندويو شويه على امتى غتكون كونفيرج وامتى غتكون ديفيرج. دونك كتكون كونفيرج تبع معايا سي لا سوم ديال هاد الي ان غيكون كونفيرج الا حسبتي لا ليميت، قلنا ديال ان طومبير بليس لانفيني، ولقيناها ديال الي ان ولقيناها كتساوي زيرو. دابا بقى لينا امتى غيكون، شنو هو غيكون ديفيرج. دونك تبع معايا مزيان هنايا. وإلا سي لا سوم ديال اي دي ان غيكون ديفيرج، في الحالة ديفيرجونت، في الحالة اللي مني كتحسب لا ليميت دو ان طومبير بليس لانفيني وكتلقى هاد اي دي ان كيخالف الزيرو، يعني كيعطيك شي عدد اخر. دونك اي عدد كيلكو سوا هاد العدد هذا كيف ما كان، دونك لقيتيه غير كيخالف الزيرو، اوتوماتيكمون راه ديفيرج. وهذه هي لا ميثود ديريكت ديالنا. دونك كنحاولوا ديما نبداو لا ميثود ديريكت، من بعد كنمشيو لي زيكريتير ديالنا اللي كيسهلوا علينا هاد الدرس ديالنا. دونك دابا هادي غنسميوها ميثود ديريكت. توجور كنبداو ميثود ديريكت، وعاده كنمشيو لي زيكريتير ديالنا، نمشيو ونتبعو لي زيكريتير. دونك دابا اول كريتير غنشوفو بالنسبه لهاد السيري هادي هي دابا غتولي تسمى سيري مثلا دو رايمان، ياك. هادي اول اللي ديجا كتشوها فاش لي زانتيغرال جينيراليزي. دونك دابا هاد المره كتكون عندك شنو هو لا سوم ديال من دو ان جيسكا بليس لانفيني ديال واحد سيغ ان على بويسونس الفا. ولا عقلتي معايا في لي زانتيغرال جينيراليزي كتكون عندك واحد لانتيغرال سو فورم ان انتيغرال. دونك امتى كتكون كونفيرج هاد الحاله وامتى كتكون ديفيرج؟ كتكون اسيدي كونفيرج الى الفا توجور كان سيبيريور دو زيرو، وإلا كان وكتكون ديفيرج إلا كان ألفا كيساوي واحد، وعاوتاني كتكون ديفيرج إلا كان ألفا انفيريور دو أن. دونك يعني هاد ريمان كيقول لينا هاد ألفا هادي مني كنحولوها على شكل
هاد لي كريتير هادي ديال واحد سيغ ان لا بويسونس الفا كتسمح لينا اننا ديريكتومون نعرفو لا ناتير ديالها. الا مثلا الا كانت عندنا واحد سيغ ان او كاري، دونك شنو غنقولو؟ كونفيرج، حيتاش الفا كتساوي جوج و سوبيريور دو ان. دونك هذا غير اكزامبل. ندوزو دابا لتاني كريتير اللي هي دو كومباريزون ديال من دو كومباريزون. اش كتقول لينا هاد الكريتير دو كومباريزون؟ الا عقلتي معايا دونك شوف معايا دابا مزيان هنايا. دونك نكتبها لك على شكل قاعده: سويون لا سوم ديال من ديال الي ان، وعندنا واحد لوطخ سيري اللي هي لا سوم ديال من ديال في ان. متفقين؟ دونك شوف معايا مزيان. دونك هاد السيري نيميريك، سيري نيميريك اي الي ان و سوبيريور دو زيرو. دونك واحد الكونديسيون باش نطبقو هاد الكومباريزون. و في ال ان حتى هي مثلا سوبيريور دو زيرو. اش كتقول لينا هاد لا كومباريزون ديما؟ دونك شوف معايا، كتكون عندنا كيلكو سوا اول حاجه ان شنو هو ابارتيان ان، ياك؟ كتكون عندنا الي ان محصوره بيناش؟ بين دو، بين زيرو مثلا، وهنايا عندنا لا سيري ديالنا في ال ان. دونك مزيان. دونك دابا امتى كتكون كونفيرجونت و امتى كتكون ديفيرجونت؟ كتقول لنا هاد الكومباريزون الا لقيتي لا ناتير ديال هاد في ان كونفيرج، دونك اوتوماتيكمون راه كتقول حتى الى ان راه حتى هي كونفيرج. متفقين؟ دونك هادشي اللي كتقولوا لنا هاد الكريتير دو كومباريزون. دونك هادشي نجيو نكتبوه. دونك شنو كتقول لنا؟ سي اشنا هو لا سوم ديال في ان اي كونفيرج. دونك شنو كنقولوا؟ اوتوماتيكمون الي ان ديالنا راه تا هو غيكون كيدير كونفيرج. اجي الا كانت دابا العكس، الا كانت لا سوم ديال من ديال هاد في ال ان كيديرها ديفيرج، او بيان مثلا هنا الي ان. دونك مثلا باش نقلبوهم، دونك الا كانت هاد الي ان ديفيرج شنو كتعني هذا؟ كيعني ان شنو هو لا سوم ديال في ال ان ديالنا اي ديفيرج. دونك احنا نبقاو غاديين بكريتير بكريتير حتى نساليو هاد الشابيتر هذا. دونك نحاولوا دابا ندوزو لتخوازيام كريتير اللي هي بطبيعة الحال كريتير ديكيفالونس. دونك هادو غير المهمين، بحال كندير حتى تذكير بالنسبه لي زانتيغرال جينيراليزي. دونك شوف معايا هاد الكريتير هادي الا عقلتي معايا امتى كتحقق ليكيفالونس؟ الا كانت عندي لا ليميت دو ان طومبير بليس لانفيني ديال هاد السيري الي ان سيغ في ال ان كتساوي واحد. دونك هنا كنقولوا راه محقق ليكيفالونس ديالنا. دونك شنو كنديروا في هاد الحاله؟ دونك مثلا سي الي ان ديالنا سوبيريور دو زيرو وهاد في ال ان حتى هي سوبيريور دو زيرو. دونك دابا اش نقول لهم في لا كونديسيون؟ سي شوف معايا مزيان، سي الي ان اي ايكيفالونس ايكيفو لاش لهاد ايكيفالونت لهاد في ال ان، شنو كنقولوا لهم؟ الوغ شنو هو كاستنتاج هاد لا سوم ديال الي ان اي لا سوم ديال من ديال في ال ان شنو هو عندهم ميم ناتير اون ميم ناتور. متفقين؟ دونك يعني شنو كيعني هذا؟ يعني الا كانت هاد الي ان هادي كونفيرج راه الاخر حتى هي. دونك سي لا سوم ديال من ديال الي ان اي كونفيرج، اوتوماتيكمون اش كنقولوا؟ لا سوم ديال في ال ان حتى هي غتكون كونفيرج، ولكن بشرط الا كانت محققه ليكيفالونس. و سي لا سوم ديال من ديال هاد الي ان اي ديفيرج شنو كنقولوا في هاد الحاله؟ اوتوماتيكمون لا سوم ديال في ال ان توجور حتى هو غيكون ديفيرج.
دابا نحاولوا ندوزو لي زيكريتير اللي غنطبقوهم بزاف في هاد لي سيري نيميريك. دونك بالنسبه لي زيكريتير لي برينسيبال في هاد الشابيتر هادي هما الكريتير دو كوشي و دالومبير، احنا نشوفوهم دابا وهادو اللي غنبقاو خدامين بهم ديما. دونك اول كريتير اللي غنبقاو خدامين بها بزاف هي شنو هما؟ كريتير دو كوشي كوشي. دونك اش يقول لنا هاد السي كوشي هذا؟ دونك يقول لنا الا حسبنا لا ليميت ديال من ديال ان طومبير بليس لانفيني ديال شناهو؟ ديال الغاسين انيان ديال الفالور ابسولي ديال الي ان، اش غيخرج لينا؟ غيخرج لينا واحد العدد ال، ياك؟ هاد ال هذا غيكون يا انفيريور دو 1 يا غيكون سوبيريور دو 1 يا غيكون كيساوي واحد، ياك؟ في الحالة الا كان انفيريور دو 1 اوتوماتيكمون لا سيري ديالنا كونفيرج، و الا كان سوبيريور دو 1 اوتوماتيكمون راه ديفيرج. و الا كان شناهو ال إيتيغال à 1 هنايا ما خاصكش تقول حتى حاجة، ne peut rien dire، يعني عمرها تخرج لك ال كتساوي واحد. الا خرجت لك عرف راه انت خاطئ، يعني خاصك ترجع تعاود تحول لشي اوتر كريتير باش تلقاها. بصيغة اخرى الا خرجت لك هاد واحد كتحاول دوز للثاني كريتير، كتحاول دوز شي اوتر كريتير اللي غتخرج لك يا اما تكون انفيريور دو 1 يا اما تكون سوبيريور دو 1. دونك شنو هي ثاني كريتير؟ اللي هي الكريتير دالومبير. دونك اش كيقول لنا هاد دالومبير؟ دونك شوف معايا مزيان، يقول لي الا حسبت لا ليميت دو ان طومبير بليس لانفيني ديال شناهو إلي ان بليس ان سيغ إلي ان، دونك وخرج ليا كيساوي ال افيك هاد ال هذا عاوتاني يا غيخرج لنا انفيريور ديال من ديال ان يا اما سوبيريور دو ان يا اما ال كتساوي ان. دونك الا خرج ليا انفيريور دو 1 كنقولو بلي السيري ديالنا غتكون ديفيرج، و الا خرج لنا سوبيريور دو 1 غيكون كونفيرج، و الا خرج لينا في هاد الحالة دونك العكس، دونك هنايا ديفيرج و هنايا كونفيرج. دونك سمحوا ليا، دونك هاهي ال ملي كتكون انفيريور دو 1 هي فين كتكون كونفيرج، و فين كيكون سوبيريور دو 1 كتكون ديفيرج. دونك و خرجت ليا كتساوي واحد ديما نو بو غيان دير. دونك حاولوا تكتبوا عندكم هاد الريزيمي هذا باش منين ندخلوا لي زابليكاسيون غتحاول تفهم هادشي مزيان. دابا هنايا بعد مرات كتصادف بواحد الحاله اللي كتكون مكتوبه مثلا لا سيري على هاد الشكل. دونك عندنا لا سوم ديال الي ان واش كتساوي لا سوم، كتلقى واحد موانزه ديال ان سابق لا سيري ديالك في ال ان. دونك هاد الحاله كنقولوا عليها كتكون سميتها لا سيري شناهو التيرني. شنو كنديرو في هاد الحاله هادي؟ دونك هاد الحاله ملي كتلقاها كتحاول شناهو طبق واحد لي زيتاب باش تعرفها، باش تعرف لا ناتير ديالها. دونك اللي هما اول ايتاب خاصك تمشي تشوف واش هاد الفيري ان هادي ديالك سوبيريور دو زيرو، يعني واش بوزيتيف. هادي اول حاجه. تاني كونديسيون هي كتمشي تشوف واش هاد الفيري ان ديكرواسونت، يعني تناقصيه. هادشي كامل نديروه في لي زيكزارسيس. وثالث حاجه شناهو؟ كتمشي تاكد من لا ليميت ديالك، لا ليميت دو ان طومبير بليس لانفيني ديال من ديال هاد في لي ان هادي توجور اللي حداها موانزان على بويسونس ان، وكتشوفها واش كتساوي زيرو. دونك الا تقول لك القاعده الا تحققوا لك هاد ثلاثه ديال شناهو ديال لي كونديسيون اش كتقول لهم؟ قال لي لا سيري التيرني ديالك، دونك لا سيري التيرني كتكون كونفيرج. دونك امتى كتكون كونفيرج؟ الا تحققوا هاد الشروط هاد. دونك شنو غنقولوا لهم؟ سيري التيرني كونفيرج. بيان.
دونك دابا سالينا جميع لي زيكريتير اللي غنحتاجو بالنسبه لي سيري نيميريك. دابا غنحاولوا ندوزو لواحد النوع اخر ديال لي سيري اللي هو سيري اونتيير. دونك شنو هو هاد لي النوع ديال لي سيري اونتيير؟ دونك انت شوف معايا مزيان بالنسبه لهاد لي سيري اونتيير. دونك هاد السيري اونتيير هذا اول حاجه دونك كيكون معروف، خاصك تفرق بين سيري نيميريك و سيري اونتيير. سيري اونتيير كيكون مكتوب على شكل لا سوم ديال واحد ا لو ان ديال اكس لا بويسونس ان. دونك ديما باش كتعرفوا بهاد البويسونس ديالاش ديال اكس كيكون ديما الدوغري كيكون اكس على بويسونس ان. دونك فيما تلقى هاد السويت ديالك ا لي ان مضروبه في واحد اكس على بويسونس ان، عرفوا راه سي خدام في لوكا ديال السيري اونتيير. دونك شنو كتقول لنا هاد السيري اونتيير؟ كيفاش غنلقاو شنو هو الناتور ديالها؟ دونك بنفس لي زيتاب، دونك حتى هي فيها نفس لي زيكريتير. وباش زوين هاد علاش درتهم بجوج سيري اونتيير و سيري نيميريك فيهم نفس لي زيكريتير. دونك شوف معايا، دونك اول كريتير هي كريتير حتى هي فيها دو غوشي. اش يقول لنا هاد السي غوشي؟ دونك حنا عارفين غير هنايا في الحاله ديال لي سيري نيميريك خدمنا باي لي ان، هاد المره غنبقى نوليو خدامين با لو ان. دونك اش كيقول لنا؟ الا حسبنا لا ليميت دو ان طومبير بليس لانفيني ديال الغاسين انيان ديال لو فالور ابسولي ديال ا لو ان، لقينا كيساوي عدد، ياك؟ وهاد خصنا نشوفو هاد العدد يا اما غيكون انفيريور دو ان، يا اما غيكون كيساوي واحد، يا اما غيكون سوبيريور دو ان. دونك في الحاله اللي كيكون انفيريور دو ان دونك اوتوماتيكمون لا ناتور ديال هاد السيري اونتيير كونفيرج. ولا لقيناه كيساوي واحد ne peut rien dire. وإلا لقينا سوبيريور دو ان هاد الحالة كنقولو راه ديفيرج. دونك بلا زوينة راه نفس لي زيتاب هاهما كيتعاودو. دونك دابا نحاول ندوز لأوتر كريتير اللي هي تاني كريتير اللي هي كريتير دالومبير. دونك شناهي هاد كريتير دالومبير؟ دونك حنا عرفنا بلي هنايا في الحالة ديال السيري نيميريك خدمنا بإيلي ان بليس ان سيغ إيلي ان. هاد المرة باش نخدمو بأ لو ان بليس ان سيغ أ لو ان. دونك شوف معايا، هي كنديرو لا ليميت دو ان طومبير بليس لانفيني، هادشي كامل غتفهمو في لي زابليكاسيون. دونك أ لو ان بليس ان سيغ أ لو ان. غير حاول تكتب معايا هاد الغيزيمي هذا باش مني نخدمو لي زابليكاسيون تلقاه واجد عندك. دونك تا هو غيخرج لنا كيساوي ال، وهاد ال هذا يا اما غيخرج لينا انفيريور دو ان، يا اما غيخرج لينا شنو هو سوبيريور دو ان، يا اما يخرج لنا كيساوي واحد. في الحاله كيخرج لنا انفيريور دو ان كنقولو اوتوماتيكمون لا ناتور ديال السيري اونتيير غيكون كونفيرج. ولا خرج لينا سيدي سوبيريور دو ان فهاد الحاله كنقولو غيكون ديفيرج. وفي الحاله لا خرج لنا كيساوي واحد راه نو بو ريان دير. غنمشيو نحاولو ناخدو اوتر كريتير، يا اما غنخدمو بدالومبير يا اما غوشي عقل نو بو ريان دير. بيان. دابا هنايا خدمنا بجوج ديال لي زيكريتير. دابا غنحاولو ندوزو للسيري شنو هو التيرني في هذه الحاله ديال السيري اونتيير ونشوفو كيفاش كتخدم. دابا هنا بغيتك تركز معايا في هاد السيري التيرني اللي ديجا شرحناها في السيري نيميري. هادي دابا في لوكا ديال السيري اونتيير. دونك هاد السيري التيرني شوف معايا. دونك اش قلنا بالنسبه لهاد السيري التيرني؟ دونك انا حاولت نكبر الصوره باش يبان لك بلي راه السيري شنو هو نيميريك راه عندها نفس الحاجه بالنسبه للسيري التيرني هي والسيري اونتيير. دونك شوف معايا، دونك ديما توجور غير هاد المره شنو غتولي شنو هو عندنا لا سوم ديال من بطبيعه الحال ديال اي لي ان، ولكن هاد المره ا لو ان اش كتساوي لا سوم ديال موان ان على بويسونس ان ديال مثلا في لو ان. دونك انا درت لك هاد الو ان باش تعرف راه خدامين في سيري شناهي اونتيير.
دونك غنتبعو نفس لي زيتاب، خاصنا نطبقو واحد لي كونديسيون يتحققوا لينا باش نقولوا راها شناهو كونفيرج. دونك اول حاجه شنو كنشوفو؟ كيف ديما اش قلنا، كنشوفو هاد في لي ان ديالنا واش سيبيريور ديال من ديال زيرو. تاني حاجه كنشوفو هاد في لي ان ديالنا واش ديكرواسونت. وباش نعرفو واش ديكرواسونت هادي هي اللي ما شرتش ليها، كنشدو في لي ان بليس ان وكنقصو على في لي ان وكنشوفو واش غتخرج لينا كتساوي زيرو. دونك الا خرجت كتساوي زيرو راه كنقولو راها ديكرواسونت. دونك دابا شنو بقى ليا؟ بقى ليا اخر كونديسيون اللي هو ديال لا ليميت. الا لقيتي لا ليميت دو ان طومبير بليس لانفيني ديال في لي ان كيساوي زيرو، دونك شنو كتقول في هاد الحاله هادي؟ دونك جميع لي كونديسيون محقين باش غنقولوا لهم باللي بطبيعة الحال سيري التيرني كونفيرج. سيري كونفيرج. دونك الا لاحظتي ما كايناش شي صعوبه. دونك دابا غنحاول نهضروا على الغايون. دونك دابا الا لاحظتي في سيري اونتيير، دونك ادمي ميم كريتير ديال لي سيري نيميريك. هادي اول حاجه بغيت نشير ليها. دونك دابا كيطلبوا منك واحد الحاجه، هي تحسب الغايون دو كونفيرجونس. دو كونفيرجونس كيفاش غنحسبوا هاد الغايون دو كونفيرجونس؟ تو سامبلومون الغايون دو كونفيرجونس كيساوي واحد على ال. شنو هو هاد ال؟ هو السوليسيون اللي غيخرج لينا في اي كريتير. سوليسيون يعني الا خرج لي هاد ال كيساوي زيرو، راه غنقولوا باللي الغايون ديالنا اش غيساوي في هاد الحاله؟ لانفيني، يا اما بليس لانفيني يا اما موان لانفيني. بعد مرات غتخرج لك هاد ال مثلا كتساوي لانفيني. شنو كيعني هذا؟ غتعوض. دونك شنو غتبقى الغايون دو كونفيرجونس؟ هو زيرو. ومثلا قلت لك هاد ال هذا خرجنا كيساوي واحد، عوض. دونك الغايون دو كونفيرجونس في هاد الحاله غيساوي لنا حتى هو واحد. دونك راه ساهل بزاف، خاصنا غير ندوزو لي زابليكاسيون غتفهم معايا هادشي كامل. دونك اعانكم الله الشباب.